الثامن من آذار عيد المرأة العالمي، ينبغي المعرفة أنه يستحيل عيش حياة حرة قيمة ذات معنى ما لم يتحقق عيش سليم مع المرأة ضمن المجتمع. علينا أن نقوم بصياغة أقوالنا ونطور ممارساتنا انطلاقا من الإدراك بأنه لا يمكن تحقيق حياة أثمن وأجمل إلا مع المرأة الحرة المتقدمة تماما بكرامتها وعزتها. لكن الحداثة الرأسمالية المبنية على إنكار المرأة وإنكار العشق وإنكار المجتمع وتمجيد الفردانية وإحاطة الجنسوية في كافة ميادين الحياة وإخراج المرأة من جوهرها واستبعاد المرأة، حيث أن أفادت المرأة الحرة يعني مجتمع حر، إذ أن الحرية هي نقيض العبودية. لذلك فأن ثورة المرأة هي ضمان بناء مجتمع أخلاقي سياسي ديمقراطي، كما أن فلسفة المرأة حياة حرية هي نهج وركيزة أساسية للوجود وكينونة المرأة. فمنذ فجر التاريخ وإيمانه بأهمية حرية المرأة التي أبدت نضالا ومقاومة في كافة ميادين الحياة وساحات النضال، حيث شاركت في الثورات والانتفاضات، إلا أنها وصلت إلى تحقيق أهداف يوم الثامن من آذار، وما زالت مستمرة بنضالها من أجل أن يصبح هذا اليوم هو فلسفة الحياة ليومنا الراهن. بالرغم من كل هذه التضحيات ما زالت هناك قضايا عالقة ضمن المجتمع، مثل قضايا المساواة والعنف والقضايا السياسية والحقوقية والاجتماعية. فإن قضية حرية المرأة هي قضية مجتمعية. بقدر حاجتنا إلى نضال المرأة حرة هناك حاجة إلى نضال الرجل حر أيضا. نحن الآن مقبلون على إعادة بناء سوريا الجديدة وعلى وجه الخصوص، وهذا كله يحتاج إلى تضافر الجهود من جميع أفراد المجتمع نساء ورجالا، على السواء أن يعززوا نضالهم من أجل تحقيق عالم أكثر عادلا في سوريا الجديدة.